عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مثل ما بيقول المثل، الدفا عفا. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفي لنا التخت قبل ما نطلع ننام، ما قلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم وهي كفيله بانه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة، وفيها 3 درجات حسب نسبة السقعة بالغرفة يلي نحن فيها، كما أنها كفيلة بإزالة الرطوبة كلياً من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والإرهاق اليومي، لأنها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضلات والأعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب 90 ألف ليرة، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب 120 ألف ليرة، وأكيد مكفولة لمدة سنة. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعزمنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، تحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Salad all in one مش معقول الا ما كل بيت بعوز يستعملها ويوميا كمان. اول شيء من بعد ما نغسل الخضرة بنشفوهم بسرعة بهالطريقة الهينه، ومع فران تنوقفها بكبسه زر. بيجي معها 5 قطع للتقطيع وبرش الخضرة والفواكه. فينا نعمل فيها الجزر، الخيار، البصل، البندوره والبطاطا. تنعمل فريت اذا بدنا، لانه بتقطع بعده موديلات، الموديل العادي وموديلات لتزيين الطاولة كمان. Salad all in one مصنوعة من مواد بلاستيكيه كتير قوية وما بتنكسر. فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بنظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية للإزاز العادي فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. ميني ماكس دولوكس الجديدة هي chargeur من السويد بشرج كل الأجهزة الخليوية على أنواعها وكل أجهزة الكمبيوتر. قوتها بتدور السيارة إذا كنا مقطوعين، وحتى لو كانت السيارة ما فيها بطارية نهائياً. بتدور الموتو، اليخت، وحتى كاميون ديزل يلي بيطلب طاقة هائلة هي قادرة إنه تدوره. كما فيها تشرج 3 أجهزة بنفس الوقت، مزودة ب flashlight عند الحاجة، حجمها صغير بحجم ال cellphone، ومعها شنطة كتير متينة تنحافظ عليها ونخليها معنا بالسيارة. مش موجودة الأصلية إلا عنا، ومكفولة لمدة سنة. أما الأكسسوارات فهن مكفولين مدى الحياة حتى لو انكسروا. فيكن تحصلوا عليها ب 108,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع سمارت تول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيدلكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. سمارت تول ما بتسبب وجع، ما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا برياحة من دون ما تزحطوا أو تتضايقوا بالمشي. مع سمارت تول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالي يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر 1 ل 5 سنتيمتر. ما عليكن إلا إنه تحطوا قطعة من سمارت تول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيدلكن طولكن وما تسبب لكن انزعاج. سمارت تول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب 35,000 فيكن تحصلوا على سمارت تول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر 1. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.